بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نواصل مع السلاسل المراجعة في المحاسبة. مع السلسلة الأولى نشوف الموضوع الأول في الجزء الثاني اللي يتكلم حول تمويل واختيار المشاريع الاستثمارية. أول شيء ألف وش اللي قلنا بتاريخ 1/1/2015 ترغب مؤسسة الإحسان في اقتناء آلة إنتاجية، وكان أمامها الاختيارين بين العرضين الثانيين. أول عرض عندنا الآلة A تكلفتها 1,113,840 دينار جزائري، القيمة المتبقية معدومة. قلنا أما التدفقات الصافية للخزينة لهذه الآلة يوضحها الجدول التالي. عندنا السنوات من السنة الأولى إلى الخامسة، وإعطانا أيضا التدفقات كاف تاعنا من السنة الأولى إلى غاية السنة الخامسة. قلنا معدل الخصم 10%. أما فيما يخص العرض الثاني اللي هو آلة ب، أعطانا مباشرة فترة استردادها تكلفتها هي 4 سنوات و120 يوم. قلنا باستخدام معيار فترة الاسترداد فاضل بين العرضين مع التبرير. يعني هنا باش نحسبوا فترة استرداد تاع التكلفة A ونقارنوها مع الآلة B ونشوفوا أيهما فترة استردادهما أقل، ذلك هو المشروع الأفضل للمؤسسة. في الجزء الثاني ب اللي هو عبارة عن تمويل المشاريع الاستثمارية، قلنا بافتراض أن المؤسسة وقع اختيارها على الآلة A وتريد تمويل هذه الآلة كما يلي. عندنا الجزء الأول من التمويل عن طريق رصيد المؤسسة في البنك الناتج عن توظيف مبالغ متساوية بقيمة 80,000 دينار جزائري في نهاية كل سنة من 3/12/2011 إلى غاية 31/12 من سنة 2014 بمعدل فائدة مركب 10% سنويا. أما الجزء المتبقي من التمويل عن طريق قرض بنكي يسدد عن طريق 4 دفعات متساوية ثابتة تستحق الأولى في نهاية السنة الأولى. قال إذا علمت أن الفائدة الأخيرة إي لآن، هنا إي لآن راح يمثلنا إي لربعة تساوي لنا 21,296 دينار جزائري. أما المبلغ المتبقي تسديده من أصل القرض عند تسديد الدفعة الثالثة هو 212,960 دينار جزائري. المطلوب احسب رصيد المؤسسة في البنك بتاريخ 31/12 من سنة 2014. 2. بالنسبة للجزء الباقي من التمويل احسب على الترتيب ما ويلي: معدل الفائدة، مبلغ الدفعة، الاستهلاك الأول، أصل القرض، والمبلغ المسدد من القرض عند تسديد الدفعة الثالثة. نجي ونشوف الحل. أول شيء نبدأ مع الجزء الأول اللي هو اختيار المشاريع الاستثمارية. طلبنا قلنا عن طريق معيار فترة الاسترداد فاضل بين العرضين. قلنا العرض الثاني اللي هو الآلة ب أعطانا فترة استردادها 4 سنوات و120 يوم. هنا واش نحسبوا فترة استرداد العرض الأول تاع الآلة A اللي التكلفة تاعها 1,113,840. عندنا الجدول التالي اللي نحسبوا به فترة الاسترداد. عندنا الشكل التالي تاع الجدول. عندنا أول حاجة هنا عندنا 5 سنوات، عندنا من السنة الأولى إلى غاية السنة الخامسة. عندنا كاف لواحد في 1 زائد تي أس ناقص آن. في السنة الثانية كاف 2 في 1 زائد تي أس ناقص 2. في السنة الثالثة كاف 3 في 1 زائد تي أس ناقص 3. وفي السنة الرابعة كاف 4 في 1 زائد تي أس ناقص 4. السنة الخامسة كاف 5 في 1 زائد تي أس ناقص 5. وش يبقى لنا فقط تعويض عددي. كاف 1 كاف 2 هاي هنا على التوالي. في السنة الأولى 380,000 نضربوها في 1 زائد تي تعطاه لنا 10%، أي 1.1 أس ناقص 1. هنا عندنا 1.1 أس ناقص 1 تساوي لنا 0.909. هنا نهزو جميع الأرقام مور الفاصلة. هنا الجدول فقط ما تكفانيش وين نكمل كتابة جميع الأرقام بعد الفاصلة. هنا نهزو 380,000 نضربوها في 0.909، يعني كي نحسبوا العملية 1.1 أس ناقص 1 نهزو جميع الأرقام بعد الفاصلة ونضربوها في 380,000. نلقاو كاف لآن المحينة السنة الأولى 345,454. هنا كاف آن المتراكمة نهزو السنة الأولى اللي هي أيضا 345,445. في
السنة الثانية نروحو نهزو الكاف 420 نضربوها في 1.1 أس ناقص زوج، نلقاو النتيجة 347,107. كاف لآن المتراكمة تساوي لنا كاف لآن السنة الأولى نزيدو لها السنة الثانية، أي 345,454 زائد 347,107 نلقاوها 692,561. في السنة الثالثة نروحو نهزو كاف لآن 320,000 نضربوها في 1.1 أس ناقص 3 نلقاو النتيجة 240,420. كاف لآن المتراكمة هي تاع هادو 345,450 زائد 347,107 زائد 240,420 نلقاو النتيجة 932,981. في السنة الرابعة نهزو 360,000 نضربوها في 1.1 أس ناقص 4 نلقاو النتيجة 245,854. كاف لآن المتراكمة تساوي لنا 932,981 نزيدو لها 245,848 نلقاوها 1,178,865. في السنة الأخيرة كاف لخمسة 395,000 مضروبة في 1.1 أس ناقص 5 نلقاوها 245,263. كاف لآن المتراكمة تساوي لنا 1,178,865 زائد 245,263 نلقاو النتيجة 1,424,181. نجيو الآن كيفاش نحسبوا فترة الاسترداد. أول حاجة نقوم بإعداد الجدول التالي ونجيو نشوفوا كيفاش نحسبوا فترة الاسترداد. هنا لما نشوفوا الجدول واش اللي نلاحظوا، نلاحظ أن المؤسسة تسترجع التكلفة هذه هنا 1,113,840 في أي سنة؟ في السنة الرابعة. هاي هنا في السنة الرابعة نلقاو المبلغ تاعنا هذا 1,113,840 محصور ما بين السنة الثالثة والسنة الرابعة، يعني نلقاوه قبل هنا 1,178,000 وحنا عندنا 1,113,840. إذا هذا المبلغ اللي هو تكلفة الاقتناء تسترجع المؤسسة خلال السنة الرابعة. هاي هنا السنة الرابعة، وهكذا تكون فترة الاسترجاع تاعنا هنا تكون في السنة الثالثة وجزء من السنة الرابعة. يتم حساب الجزء هذا السنة الرابعة كيف يتم حسابه باستعمال طريقة الاستكمال الخطي. هنا أول حاجة الاستكمال الخطي كيفاش نديرو؟ نروحو نحسبو الفرق الكلي. كيفاش نحسبو الفرق الكلي؟ نهزو كاف لآن المتراكمة السنة الرابعة اللي هي 1,178,865 نطرحو منها كاف لآن المتراكمة تاع السنة الثالثة اللي هي 932,981 نلقاوها 245,884. نحسبو كذلك الفرق الجزئي واش اللي يساوي لنا؟ نروحو نهزو تكلفة الاقتناء اللي هي 1,113,840 نطرحو منها كاف لآن المتراكمة تاع السنة الثالثة اللي هي 932,981 نلقاو النتيجة 180,858. فترة الاسترداد دي ار ماذا تساوي لنا؟ نطبقو القانون. السنة السابقة اللي تمثلنا راهي 3 سنوات، هذه السنة الأولى الثانية والثالثة، نزيدو لها الفرق الجزئي اللي هو 180,858 نقسموه على الفرق الكلي اللي هو 245,884 ونضربوها في 360. فترة الاسترداد نلقاوها تساوي لنا 3 سنوات نزيدو لها 0.7355 يعني نهزو جميع الأرقام بعد الفاصلة نضربوها في 360 نلقاوها 265 يوم. إذا فترة الاسترداد تساوي لنا 3 سنوات زائد 265 يوم. هنا المؤسسة واش اللي تختار؟ عندنا العرض الثاني اللي هو A ب فترة استرداده هي 4 سنوات، أما الآلة A فترة استردادها هي 3 سنوات زائد 265 يوم. إذا تختار المؤسسة العرض الأول لأن فترة استردادها أقل من فترة استرداد العرض الثاني اللي هي الآلة ب. هذا فيما يخص عن طريقة المفاضلة بين العرضين باستخدام معيار فترة الاسترداد. نجيو الجزء الثاني با اللي هو يخص تمويل المشاريع الاستثمارية. أول شيء وش اللي طلب منا؟ احسب رصيد المؤسسة في البنك بتاريخ 31/12/2021
كيفاش نحسبوا؟ نشوفوا المعطيات. عطانا هنا مبالغ مبلغ الدفعة 80,000 دينار جزائري. نحسبوا المدة هنا من 3/12/2011 إلى غاية 31/12/2014، وعطانا الفائدة المركبة 10%. في لي زيرو يعني أصل القرض يساوي لنا مبلغ الدفعة نضربوه في 1 زائد إي أس آن هنا تمثلنا عدد السنوات من 3/12/2011 إلى غاية 31/12 من سنة 2014. نطرحوا منها واحد ونقسموه على إي اللي هو معدل الفائدة المركبة. يبقى لنا تعويض تساوي لنا 80,000 في 1.1 أس 4 اللي هي عدد السنوات 2011 إلى غاية 2014. نطرحوا منها واحد ونقسموها على 0.1 نلقاو رصيد المؤسسة في البنك بتاريخ 31/12 من سنة 2014 هو 361,280 دينار جزائري. نجيو إلى الجزء الثاني من با اللي هي 2. قالنا احسب ما يلي، يعني نحسب معدل الفائدة، مبلغ الدفعة، الاستهلاك الأول، وأصل القرض، والمبلغ المسدد عند تسديد الدفعة الثالثة. نجيو إلى معدل الفائدة. احنا معدل الفائدة كيفاش نحسبوه؟ عندنا اي اللي هي الفائدة اي 4 وش اللي تساوي لنا في 3 في اي. عندنا اي 4 عطاها لنا في المعطيات الفائدة الأخيرة، إذا هنا عندنا 4 سنوات، هذه راح تكون اي 4. المبلغ المتبقي تسديده من أصل القرض عند تسديد الدفعة الثالثة اللي هي تمثلنا في 3. احنا اي 4 كيفاش موفين نحسبوها؟ نهزو في 3 نضربوها في الاي اللي هو المعدل. احنا اي مجهول، نستخرجوا الاي تساوي لنا اي 4 اللي هي الفائدة قسمة في 3 اللي تساوي لنا 21,296 قسمة 212,960 نلقاوها 0.1. إذا إي تساوي لنا 10%. نجيو إلى مبلغ الدفعة. مبلغ الدفعة ماذا يساوي لنا؟ مبلغ الدفعة يساوي لنا، الدفعة تساوي لنا الاستهلاك الرابع زائد إي 4. الاستهلاك الرابع هنا راهو يمثلنا في 3 لأنه حنا رانا في السنة الأخيرة. في 3 يساوي لنا 4. إذا مبلغ الدفعة يساوي لنا 4 اللي هي في 3 زائد إي 4 تساوي لنا 212,960 زائد 21,296 نلقاو مبلغ الدفعة 234,256. نجيو نحسبوا الاستهلاك الأول. عندنا واحد ماذا يساوي لنا؟ هنا العلاقة بين الاستهلاك الأول والاستهلاك الرابع. واحد تساوي لنا 4 في 1 زائد إي أس 1 ناقص 4. واحد تساوي لنا 4 هي 212,960. الإي معدل الفائدة راهو حسبناه 10%. 1.1 أس 1 ناقص 4 هي ناقص 3 نلقاو واحد تساوي لنا الاستهلاك الأول يساوي لنا 160,000 دينار جزائري. نجيو نحسبوا الآن أصل القرض. في 3 يساوي لنا في 1 ناقص 1 زائد إي أس ناقص على إي. تساوي لنا 200 مبلغ الدفع حسبناه سابقا 234,256 في 1 زائد إي اللي هي 1.1 أس ناقص 4 على 0.1 نلقاو أصل القرض 742,560 دينار. نجيو للحاجة الأخيرة، المبلغ المسدد من القرض عند تسديد الدفعة الثالثة. ماذا يساوي لنا؟ يساوي لنا واحد في 1 زائد إي أس ناقص 1 على إي. الاستهلاك الأول عندنا 160,000. إي معدل الفائدة 10% أي 1.1. هنا 3 سنوات منها طلب منا الدفعة الثالثة ناقص 1 على 0.1 نلقاو المبلغ المسدد من القرض عند تسديد الدفعة الثالثة هو 529,600 دينار جزائري. هنا نكون انتهينا من الجزء الثاني حول تمويل واختيار المشاريع الاستثمارية. إن شاء الله يكون كل شيء مفهوم. اللي ما فهمش حاجة ولا بلوك شي غموض يترك لنا تعليق أسفل الفيديو. نتلاقاو في الفيديو الموالي حول الجزء الثالث اللي هو حول المحاسبة التحليلية.